السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده احنا عاوزين نتدخل في موضوع عملية البرد والكحة والسخونية اللي موجودة عند ناس كتير. فاحنا عايزين نعالج الكحة والبرد بدخول الشتاء، ونعمل عملية وقاية من البرد والسخونية والكحة بالنسبة للكبار والصغار. جميلة جدا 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 للصغار، وبرضك حلوة جدا جدا للكبار. يعني ايه للكبير جميلة، ويعني ايه جميلة جدا جدا للصغار. الصغار بيهتم مش بيهتم بنفسه، بيبدأ ان هو مش عارف كده صح ولا كده غلط، فيبدأ يخفف، يبدأ ياخد برد. انما الكبير بيبدأ يحافظ على نفسه ومتقل دايما وبيحافظ على نفسه، فيبدأ ان هو ما يجيلوش برد. تمام. فهي بالنسبة للكبير ضعيفة شوية، انما بالنسبة للصغار اغلبيته بيتعب من البرد والسخونية والكحة دايما في الشتاء. علاجها بسيط جدا جدا خالص. بنجيب شوية أعشاب صغيرين عبارة عن 7 حاجات. ماشي. طريقة الاستخدام بتاعتهم عشان الفيديو بس ما اطولش عليكم، وهقول لكم على التركيبة في آخر الحلقة. هناخد معلقة كبيرة من الأعشاب تتغلى غلية جامدة، وانت بتغليها هتجيب معلقة صمغ عربي صغيرة، معلقة صمغ عربي صغيرة، وهنحطها مع الأعشاب اللي هي بتتغلى، اللي هي الأعشاب اللي أنا هقول لك عليها دلوقتي. تمام. وتشرب 3 مرات في اليوم. ده لو في كحة. مفيش كحة ولا برد، بتشرب عادي جدا، مفيدة جدا، طعمها حلو زي أي مشروب أنت بتشربه. حتى بتبقى وقاية من البرد اللي لسه جاي لك أنت مش واخد بالك منه. تعالوا نوريكم الأعشاب اللي هي هنستخدمها النهارده، وبسيطة جدا. هما 7 حاجات. اولنا واخرنا خالص اللي هي الصمغ العربي، انت هتجيب منه 100 جرام لوحده. ينسون وكراويه وشمر ونعناع وحبة البركة وكمون. ماشي. 7 حاجات، 6 حاجات. وهنبدأ نخلطهم كلهم في الخلاط، وهناخد منهم معلقة كبيرة تتغلى وتتصفى وتشرب وتتحلى بالسكر، وتشرب 3 مرات في اليوم. تمام. تعالوا بقى نقول لكم العيارات قد ايه. ده كمون حصى، هناخد منه 100 جرام. ده نعناع، هنحتاج منه 100 جرام. ده نعناع، طبعا كلنا عارفين النعناع الناشف هنحتاج منه 100 جرام. دي حبة بركة هنحتاج منها 50 جرام. ده شمر هناخد منه 50 جرام. ده كراوية هنحتاج منها 100 جرام، ناسف 100 جرام. واليانسون برضك 100 جرام. اصبح هنجيب 100 جرام من اليانسون، 100 جرام كراوية، شمر 50، حبة البركة 50، نعناع 100. وهتمسك الاعشاب دي كلها هتخلطها مع بعضها، تتغلى قوي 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 قوي. ماشي. وتصفيها وتحليها بالسكر وتشربها. بس وانت بتغليها هناخد منها معلقة من الصمغ العربي، لان هي مش هتنفع تتطحن مع الاعشاب اللي انا قلتها دي كلها، مش هتنفع تتطحن معاها. فعشان ان انت هتغير الاعشاب ديت لازم تاخد معلقة من الصمغ العربي اللي هو بيبقى عامل حب. ماشي. تاخد منه معلقة صغيرة وحطها في قلب الاعشاب وهي تتغلى. لو في كحة، بلغم، حساسية على الصدر، سخونية، كل ده بيشال. وجميلة جدا جدا للكبار وجميلة جدا للصغار. يبقى هتخلط الاعشاب دي كلها وتاخد منها معلقة على كوباية المية وتتغلى، وتحط معلقة صمغ عربي وتشربها كل يوم، وتحليها بالسكر طبعا زي ما انت السكر بتاعك اللي انت عايزه، او من غير سكر اللي انت عايزه. الاعشاب دي جميلة جدا يا جماعة والله، وهتشكروا فيها بسم الله ما شاء الله. دي سر الاعشاب من عند العطار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشتراك للقناة ولايك للقناة.